كان وضعي مثل وضع البلد، جوانحي مكسرين، فنقلت من الجراج على صالون ستاتي. هاي بدنا brushing. كل نهار تبحيش بشعر النسوان، والله يساعد اللي بيشتغل تحت ايدين النسوان يا معلم. يي ليه طالعين هيك؟ مدام. كثير منكشين. مدام. لونه بشع. مدام. طابس. مدام. يا انا شكلي هيك. انت اضرب من هيك. جيسكار، جيجي، تعال شوف شغيلك. لحظة لحظة لحظة، شو في؟ عم يجاوبنا؟ عم بتجاوب مدام سيلاتي ومدام خريلاتي ولا؟ اطلع لبرا وحش فل. برافو جيسكار. Thanks. فليت من عنده ومقرر ما بقى بدي اشتغل عند حدا، حولت سيارتي لتاكسي واشتريت نمرة حمراء. تاكسي؟ هي انا سيد نفسي، على القليل في ضمان صحي، بس ما كنت عارف اني رح اوزه هالقد للضمان، طلعت بصحتي، شغلة تعصيب بتعصيب وبهدلة على الطرقات. على الصديقو؟ مش واصل. لوين واصل؟ على البربير. بربير؟ مش واصل. لوين واصل؟ شو مبين بالك بالدور انت عيسى؟ خلص خلص هذاك المشهد. اه والله. هي قطع عجبتك القصة يا عيسى. أعوذ بالله يا خيي. حالك معسعس. شد حيلك يا عيسى. شد حيلك يا كارلوس. بربير. ايوه. على البترول. 2000 2000 2000 2000. طيب 2000. طلعي ب1000. كل نهار سميت بدل وشريعة مع زبونات. والسواقه ببلدنا مثلنا كله مأخر، كله بده يوصل قبل الكل وما حدا بيوصل على الوقت. ولك زيح يا جيب. طلع راكب نزل راكب لحد ما طلعت معي بنت بتاخذ العقل. هيدي انا. اول ما شفنا بعضنا دبنا ببعضنا. انت دبت قبلي، انا طولت لدبت، كنت بالفي. ضربت فريم بارضي. ممنوع الوقفة هون يا حبوب. لوين ابو زين؟ وين ما بدك. تفضلي. امشي يا حبيبي. مشينا وبعدنا ماشيين لهلا. بالاول تبلكمت شوي وجمدت فرد جامدة. تحرك يا ترند. صرت بدي اقرب صوبه ومستحي. قرب خلصني. صرت انا غير فيتاس وهي تضحك، انا غير فيتاس وهي تضحك، انا غير فيتاس وهي تضحك. تاني مشوار صارت هي تغير فيتاس وانا اضحك. عاشر مشوار وقع الغرام، تحمست وقررت اتجوز. وقف يا حمار. معك حق، يا ريت حدا نصحني وقال لي وقف يا حمار. يونس انا عارف الجازة صعبة هيك. عينك تشوفيني فستان الابيض شو كنت طالعه حلوة، كانت فرحه كبيرة. واخر فرحه. هيدا اجمل نهار بحياة العروس، منشان هيك بتلبس ابيض ومشان هيك العريس بيلبس اسود. صرت بدك تشتغل double يا معلم، خصوصا انه بعد سنة صار بطنها قدامها. شو محلايه معك صبي؟ بعرف. جبنا اول بنت نوره. تقبرني صارت صبية. تقبرني صار صبية. سكتي صار عندها boyfriend بس بيا مش عارف. ما في اعقل منها، من البيت للمدرسة، من المدرسة للبيت. كل يوم بتروح لعنده. ايه انا open mind. maximum بتروح تدرس عند رفقاتها البنات واما بتوصلها لعنده، بتقعد لها شي ساعتين ثلاثة عنده. ساعتين ثلاثة وبترجع على البيت تلفانة من الدرس يا حرام. يا خيي انا واعي على تربية اولادي، بدك تنتبه لهم بالايام يا خواجه. وانا عملت تربية. بعد سنة حبلت عن جديد. شو محلايه معك صبي؟ بعرف. جبنا تاني بنت ميرا. ميرا تقبرني ما معها خبر شي مثل بيا. ميرا تقبرني ذهنها غليظ مثل امها. قبل ما بيجي انا بج موتور سيارتي، 3 اشهر ما معي صلح. توظفنا هون بس ما بكفي. انت بتعرف انه مدامتي صوتها حلو؟ صحيح. بتحب سمعك شي؟ لا. على كتر الهموم نسيت اني فنان وضاع الفن بين الكمبيالات، بس ليش ما بشيله من بيناتهم وبرجع بشتغل؟ انا بدق ومرتي بتغني ديو. اديل ويونس. يونس واديل. Ladies first. هاي بالانجليزي، بالعربي انا الرجال هون. رجال. خلها تتربى. وبلشنا يا معلم شغل بالمطعم، هي تغني وانا عصيب، وهي تغني وانا عبي، وهي تغني وانا انبح، وهي تغني وانا عصيب، وهالشامبانيا عم تفتل فوق روسنا وعم يفتل حوالينا البطر ونحن عايشين بالطفر يا طفل. Big champagne من فرح لسابين. توتا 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 توتا. Big champagne من عيسى ليمنى. توتا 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 توتا. Thanks حياتي. عمرو. كله كرمال يقولوا له اسمه على الميكرو ويضووا له في الطيش، تضوي له وجهه 20 ثانية. 2000 دولار حق 20 ثانية، نحن بنفلح 8 ساعات ب 400 دولار. عقد ناقص عم تتفتح مع القناني وعلى عم تنسكب بالكاسات والجو واصل للجو. ليلة عيد البطر العالمي، مباراة بالتفتيح والتفشيخ. كفي. اهلا وسهلا فيكم بمتحف البطر الوطني.